بسم الله الرحمن الرحيم. يا سند يا صمد يا قاضي الحاجات، يا تواب يا أواب يا قاضي الحاجات، يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات، يا كافي يا شافي يا قاضي الحاجات، يا وافي يا معافي يا قاضي الحاجات، يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات، يا بصير يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات، يا لطيف يا خبير يا قاضي الحاجات، يا طهور يا شكور يا قاضي الحاجات، يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات، يا ناصر يا منتصر يا قاضي الحاجات. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني الشر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. يا سند يا صمد يا قاضي الحاجات، يا تواب يا أواب يا قاضي الحاجات، يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات، يا كافي يا شافي يا قاضي الحاجات، يا وافي يا معافي يا قاضي الحاجات، يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات، يا بصير يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات، يا لطيف يا خبير يا قاضي الحاجات، يا طهور يا شكور يا قاضي الحاجات، يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات، يا ناصر يا منتصر يا قاضي الحاجات. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا
لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني الشر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت يا سند يا صمد يا قاضي الحاجات يا تواب يا أواب يا قاضي الحاجات يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات يا كافي يا شافي يا قاضي الحاجات يا وافي يا معافي يا قاضي الحاجات يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات يا لطيف يا خبير يا قاضي الحاجات يا طهور يا شكور يا قاضي الحاجات يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات يا ناصر يا منتصر يا قاضي الحاجات حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في
أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني الشر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. يا سند يا صمد يا قاضي الحاجات يا تواب يا أواب يا قاضي الحاجات يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات يا كافي يا شافي يا قاضي الحاجات يا وافي يا معافي يا قاضي الحاجات يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات يا بصير يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات يا لطيف يا خبير يا قاضي الحاجات يا طهور يا شكور يا قاضي الحاجات يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات يا ناصر يا منتصر يا قاضي الحاجات. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني الشر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت.
يا سند يا صمد يا قاضي الحاجات، يا تواب يا أواب يا قاضي الحاجات، يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات، يا كافي يا شافي يا قاضي الحاجات، يا وافي يا معافي يا قاضي الحاجات، يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات، يا بصير يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات، يا لطيف يا خبير يا قاضي الحاجات، يا طهور يا شكور يا قاضي الحاجات، يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات، يا ناصر يا منتصر يا قاضي الحاجات. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني الشر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت.